ساتلايت تلفزيون إريسات يبتعكم كبرات سمعتنا نلومي ربع شوعاتكم بتزدلنا لكم زيناتات انه فلماقن الاستاتو بوليس مقالة بفتنة قتلت ورينة أفي محبراوي ميدياز تتأرطروا سبات أب تحت قيدي أتيو أب ملا إثيوبيا زركبو سمويات عنا من محياش دوموزن كنت السلاح نزتقلب سلامة وسلفي أكايدوم السودان مس إمارات عرب زنبرا دبلوماسياوي ركب باتخا سراويت إسرائيل أب معرفة نفرتين سنعاق بيد متقعتي فنيو أمريكان من قصقاس حوتن تخصيدو نمبال تسمامعهم أب مانغو هندن باكستان قجت تولعو بوليس مقالة بي بي سي أبزها محابريتا زحالف قدام سلسة قنبت كلتشحن إسلام حموشتن أب كبابي منبر غزا نايتي بسب زساقان السب زبل نايبر اسم زفلت نتقافي محبراو ميديا برهان قبر قرقس مزتفت أمام متقعتي بومبان تآيتن بزت أساسر حيالو طلطلات أب تحت قيدي خمزأتو أفليتو اتمتقعتي كبابي ساعات شوعتن أربعا مشت أب كفل ختمة حدنت تقا هوتيل دوران بس خمس تخايدة وكيل بي بي سي كابتا ختمة أرقاقيتو اتمتقعتي استفتصمل اوان برهانه ابوشت غز اكوا انتنبره زخونه قلات كمزي وردو بوليس تقيسو اتي بومبا برهانه ناب غزو مساتو ابوشت دقائق كمستفنجره ناي عين مسخاخرن بوليسن حابيروم بوليس كاب دغنا منبر غزا اتعلاما استغبر سبستتوكوس شوعت تايتي شغوت ابتي كاب لاميرا استسرح معصو اب وشت تغزا دما اب منادقن اب تستن كمزو على زملكت رؤي اثرات كمستعذب ارغاغيصو اتا علاما استقبلت غزا قدمي سلسة اوارح برهانه زات ولان زوت الان زنبرت مخانا ايو زنقر بوليس قلنا نتو قداي اب مرمرا خمز ركب بمقلاط زرزر حبريتا خمها بتقلطي بلو اقدمو بلفعاتي تسفا اب زقرب اوان دما سبز سانه سبب بزبل نايبر عسم زفلت برهانه اب محبراوي ميدياتات فلوطنا كاتعن سب كوينو قلوط رئيتوتات بمغرب بتلغاغامي ايو زنقف برهانه مبرخ ببي بي سي نزقرب اللحطو بوليس مرمرا اتصافي فقد مودؤو كم مزلاب كقطب كم زمرط بمقلاط كملس فقادنيا يكونن بوليس دحرت متقعتين زلو طنقي مرمرو خم زلو خم مقلاط حليفهم زرزر حبريتا كهبو يدليون از فصامه اوشت حوحات وشتاوي مقمما اب منغو حوحاتن منغست ኤርትራን ድማ ሱቱር ዝምድናታት ኣብ ዝካየደሉ ዘሎ እዋን ዘጋጠመ በመዃኑ ጽኑዕ ምጽራይ ከም ዝጠልብ ተዓዘብቲ ይገልጹ ኣብ መላ ኢትዮጵያ ኣብ ዝርከባት ትካላት ጥዕና ዝሰርሑ ሰብ ሞያ ሕክምና ትማሊ 6 ጉንበት ምምሕያሽ ደሞዝን ኩነታት ስራሕን ዝጠልብ ሰላማዊ ሰልፊ ከም ዘካየዱ አዲስ ስታንዳርድ ሓቢሩ ሰልፈኛታት ኣብ ከከባቢኦም ስቕታ ይኣክል ዝብል ጭርሖ እናቃልሑ ኣብ ዘካየድዎ ሰላማዊ ሰልፍታት ንዝሓለፈ 5 ዓመታት ንዘለዓልዎ ጠለባት መንግስቲ ግብረ መልሲ ክህበሉ ናይ መዓልታት ደረት ግዜ ኣቐሚጦም ኣለዉ እቶም ሰብ ሞያ ጥዕና 10 ነጥብታት ዝሓዘ ዝርዝር ናይ ጠለባት ናብ ሰበስልጣን ንምቕራብ ተዳልዮም ከም ዘለዉ ብምምልካት ዘቕረብዎ ጠለባት ብቕልጡፍ ምላሽ እንተዘይተዋሂብዎ ስራሕ ደው ከብሉ ከም ዝኽእሉ ኣጠንቂቖም ኣለዉ ሓደ በዓል ሞያ ጥዕና ንኣዲስ ስታንዳርድ ኣብ ዝሃቦ ርእይቶ ንሕቶታትና ፀማም እዝኒ መሃብን ምውሳኽ ዋጋ መነባብሮን ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ዝተዋሃሃደ ወፍሪ ክንጅምር ኣገዲድና ክብል ገሊጹ منقسقاس سمويا طعنا إثيوبيا موداتا ناي زحالف سمون ناب منستري طعنا اب زصحافو دبدابه ات منستري انتم 12 طلبات ملاش زهبلو ناي موداتا غزي 10 حدو غنبت 2025 مخانو افليطو زي عقب ملاش تتوهيبنا غبون حقاون سغمتታት ክንወስድ ተላሊና ለና خبل دما አጠንቂቁ نزي سعيبو محبر سمويا طعنا إثيوبيا اب زوصو مغلطي منغستي طلباتهم سمعوا بقلطف غبره ملسخو هبلو حاتيتو اتي محبر بشوعة قنبت كلتشان إسران حموشتن أبزوطو مقلتي بسبمويا طعنا زقاربو زلو حطوتات حقاويان مخانون بمقلات منغستي قلطف فتح خهبلو يقبا إلو محبر سبمويا طعنا إثيوبيا نزوم طلبات بتلقاقامي بقبئن حقاون منقدي نابزملكتهم أكالات منغستن لعلوت منغستاوي أبياتي صحفة هاقرن كم زقربة تقيسو كقاربو تنحو ملسيس لزي لخبو سمويا طعنا بستفلالي منقدي مسلوم يتقلبو خمزلو أردئو اتما حبرن اتمن قسقاس دغفو بمغلاط سمويا طعنا مسلو من محاس زغبرو زلو سلاماو تقاومو افلطو خم زهب اتزكايد تقاوموتات جن بحلافنت كفصم كم زلو اسميرو موداتا اتم سمويا طعنا نهاجر صقم قدم مفطاروم منغستي نتو غداي معلبخ غبرلو صويعو
سودان مس حبرات إمارات عرب زنبرا كله دبلوماسياوي زمدناتات بمبتاخ أبو دابي زركب إمباسا 5 صوت رويترز حبيرو سودان حبرات إمارات عرب كاب حج نيو تتابعيتا مخاناون أوجالا سودان نزي سقوم تزز وسادات بشدوش تقومبات كلتشان إسرائيل حموشتن أبزهيق زركب أهقراوي بيت فردي فتحي إمارات عرب أب دارفور أب استخاير مسنات عليه تحباباريتيا نزبل بمنقست سودان زغارة بخسي دحر من تساقويو سودان إمارات عرب نتي كارتوم أب زوبا دارفور استفت أما قفعتات تحتاتي اتبلو حيلتات كلتوف دقف وتهدلاون لوجستيكاوين دقف كم زقبرة تقبر كم زلان كسيسانيرا اتي أهقراوي بيت فردقن إمارات عرب أقدما خاب عنك تشعته وعلم سنات عليه بمسحابا نتو قداي نمر أي سلطان كم زي بلو يو قليسو منستر قداي توزع السودان وسانة أهقراوي بيت فردي فتحي ناي فردي ولكت قبل بمنساق إمارات عرب أبتي زوبات رئيون زلها واقي ترى كونينو إذا خمزيلون كله أبي معرفو نفرتي بورت سودان جيزاوي منبر وتهدلاو منقست سودان دفاعات سراويت مخزنات ندادي نرابعي معلتو متكعتي سب ألبو نفرتي تخايدو سراويت سودان حيلتات قلطوف دقف سرحيتات منقستي نمزراق أب زعلم استراتيجيكاوي بوتاتات علامة بمقبار متكعتي مفتسامو وقيسو ودب حبرات هاقرات نتي أسكافي نايت تهواه بمتقاس أب تخبابي كايدون سنحسب أو حاجزات نجيزيو دو وابيلو والله سراويت إسرائيل تمال شدوش تقنبوت أبرسة ختما يمن سنعاء أبزركب معرفو نفرتن عبيت مدبرات حيلي إلكتريكين حيال متكعتي بمكياد كبيد عنوات كم زورد أهقراوين مع كانت زينا أكاليحن سراويت إسرائيل نتمتكعت قل من فتسامو نبرتي خافت خبابو خولتسو تأزازا محلاليفو منبارو تقليسو بإسرائيل أمريكان زكايلو زلو متكعتتات بفولين أهقراوي معرفو نفرتي سنعاء على زقبارو مخانوم بحوتي تم حضر تلفزيون الماسيرة أقليسا باتي سراوت إسرائيل زكايلو دبداب أبزوبا باني الحارث ناي سنعاء زركب مأخلاي مونشف حيل إلكتريك دهبان كابتار سختمان ندبو بزركب منشفي حيل إلكتريك حزيز كوم اون أب أورا جامعين نايتا ختما زركب مدبر حيل إلكتريك ملو بملو 5 عنوة الماسرة حابرة بتوسخي 3 نفرتي من قد أير يمن أب تمعرف نفرتي عنينا اللوا باتي بإسرائيل استخايد متكعتي أب جبو بسنعاء أب تركب أورا أمران زركب فوريكا سمينتون كمستوق تفليتو سراويت إسرائيل أبزوصو مقلتي أبتي معرفو نفرتي حيل أير حوتي نزت قملو زنبرة تحت قرصخم زعنو حبيرو حوتي نتمعرفو نفرتي أطوارن أوبريتراتن مسققار تقملو 5 حدما قليسو أفنيا سراويت إسرائيل أفيشاي أدراي أقدمو أب إكس أبز زرقو حبريتا برقس يمناوين بقلطف كابت خبابي معرفو نفرتي خوصو أتنكيقو من مبارو أفليتو إسرائيل أب سنعاء زكايدتو متكعتي حنايتي ب4 قنبت أب أهقراوي معرفو نفرتي بين غوريون بمسايل استفتسم متكعت حوتي مخانو قليتا سراويت إسرائيل بحموش تقنبت أب ودب هريدا بزكايدو متكعتون 4 سبات مويتوم 3 شعتن كالوت جما قوسيلوم يوم حوتي متكعت إسرائيل عطفا خمل سلو مخانو قليتلو دهرت متكعتي يمناويان بفلايكا أب كتما سنعان كبابي أنز نبرو برقيس أب كبيد فرح خمزلو تحبريتا أردئو أمريكان يمناوي عطوق حيل حوتن تخصي دو نمبال بمنقونجنة عمان أب سممع خمز بتحو عمان بشدوش تقنبت أفليتا تسممع أبتي حوتي أب العلم راخب متكعت زفت سمولوق أيه بحري ناتنت قعزو خمز الرقاقص أجانس فرانس برس تغيسو تسممع بريزيدنت دونالد ترامب بإيران زدقفو حوتي بقيح بحرين زحلفا مراقب موقع دو كبلو أمريكا دما أبلع الحوتي التكايدو متكعت ختقوارت كمستسامعو دحر مقلاتو يو زمت زلو منستري قديات وطاي عمان بدر البوسايدي أب منغو خلتيم وقنات كايد دحر زغنية زيته ركباتن سعرتاتن أب سممع مقرات تخصيخ بتصاحة كمستخالة قليسو سراويت أمريكا كاب ورحي مقابي تجملو أب يمن لعلي شمون تميت علاماتات بموقع أمايت عطوقات حوتي 5 قتل قليسو ترامب مس قدامي منيستر كندا مارك كارني دحر من رخابو أب زهابو غازيطاوي مقلتي حوتي دحر داقي مكواقو 5 دليو تقيسو نزل ما خنخبرو إينا نتبنباتاتو ون دو كنبلو إينا نستاتو من تخونا إدام هيبا مالو خبل قليسو هندن باكستان أبتي أكاتا زوبا كاشمير قتالي تخصي 5 تلاوتو أهقراوين مع كانت زينا حابيرن
ሰራዊት ህንዲ ብሽዱሽተ ጉንባት 2025 ኣብታ ብፓኪስታን እትመሓደር ካሽሚር ኣብ ልዕሊ ዝተጠርጠሩ መሕቢኢታት ዕጡቃት ዝብሎ ከባቢታት መጥቃዕቲ ኣካይዱ እቲ ስርሒት ሲንዶር ብዝተባህለ ስያሜ ዝተኻየደ ወታደራዊ ወፍሪ ሕነናይቲ ብ22 ሚያዝያ ኣብ ፓሃልጋም ብህንዲ እትመሓደር ካሽሚር 26 ሰላማውያን ሰባት ዝቐተለን ኣብ ፓኪስታንን ዝመደበሮም ጉጅለታት ብከም ዝተፈጸመ ዝገለጸ ግብረ ሽበራዊ መጥቃዕቲ ምዃኑ ድማ ገሊጹ። ፓኪስታን ነቲ መጥቃዕቲ ነፈርቲ ተግባር ኩናት ብምባል ኮኒና እቲ መጥቃዕቲ ንመሳጊድን ሲቪላዊ ከባቢታትን ከም ዝሃረመ ድማ ኣረጋጊጻ። በቲ መጥቃዕቲ ኣየር ብውሕሉ 8 ሰባት ክሞቱ ከለዉ 35 ካልኦት ድማ ቆሲሎም። ነዚ ስዒቡ ሓይልታት ፓኪስታን ናብታ ብህንዲ እትመሓደር ካሽሚር ንወተሃደራዊ ትካላት ዒላማ ብምግባር ናብቲ መራሕቲ ሰራዊት ዝነብርዎ ቦታታት ሚሳይል ወንጪፎም። ሰበስልጣን ህንዲ በቲ ፓኪስታን ዝወሰደቶ ሕነናይ ምፍዳይ ስጉምቲ 10 ሰባት ከም ዝሞቱን ኣስታት 50 ከም ዝቆሰሉን ሓቢሮም። ነበርቲ ርእሰ ከተማ እታ ብፓኪስታን እትመሓደር ካሽሚር ዝኾነት ሙዛፈራባድ ናብቲ ኣብ ጥቆም ዝርከብ ጎቦታት ከም ዝሃደሙ ሓቢሮም። ሓደ ነባሪ ኣብ እዋን እቲ መጥቃዕቲ ኣባይቲ ኣዝዮም ከም ዝተላወፁን ሰባት ምስ ደቆም ንምህዳም ከም ዝተሃንደሉን ገሊጹ። ኣብ መላእ እቲ ከባቢ ጉድኣት ዝወረዶም መሳጊዳትን ዝተሰንጠቑ ህንፃታትን ከም ዝተረኣዩን ሓይልታት ጸጥታ ብቦምባታት ዝተደብደቡ ቦታታት ከም ዝኸበቡን ድማ ኣመልኪቱ። ኣብታ ብህንዲ እትመሓደር ካሽሚር ፓኪስታን ዝፈነወቶ ጽዑቕ ጸረ መጥቃዕቲ ሰፊሕ ፍርሕን ክሳራን ኣስዒቡሎ። ፖሊስ ሓያሎ ኣባይቲ ከም ዝተሃስዩን ሆስፒታላት እቲ ከባቢ ዋሕዚ ጉድኣት ንምጽዋሪ ቃለሳ ከም ዘለዋን ኣረጋጊጹ። ኣህጉራዊ ማሕበረሰብ በዚ ኩነታት ዝተሰምዖ ዓሚቕ ሻቕሎት ብምግላጽ እቲ ኩነታት ብኣግኡ ክግታእ ይጽዋዕ ኣሎ። ህንድን ፓኪስታንን ክልቲአን ኒክሎራዊ ኣጽዋር ዝተዓጥቃ ሃገራት እየን። ክቡራት ተኸታተልትና ነዚ ሰዓት ዘደለናልኩም ዜናታት ኣብ ዝንዛዝም ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ሰሰናዩ እንምነየልኩም።